سبانكو خطبته pilote وما قبلش. هل هذا يعقل؟ نعم، اللي راح تشوفوه في الفيديو تاع نهار اليوم راح يفاجئكم، لانه طلعت واحدة مع امال وقامت بطلب غريب جدا. كما على بالكم امال هي معنية انها تزوج العزبات والعزبانين يا خوتي، اي تلصق هذا في هذا كما كان الحال. لكن المرة هذه كانت cas spécial، لانه امال طلعت معها وحدة تعرض في روحها على سبانكو. يعني ما نقولوش تعرض في روحها كلمة عيانة، لكن نقولوا حابة انها تخطب سبانكو. وهل سبانكو قبل ولا ما قبلش؟ هذا اللي راح تشوفوه معنا في الفيديو هذا خوتي، تبعوا. قالت لي عجبني سبانكو خطبيه لي امل. انا البنات اللي عندي هكا يخطبوا البنات. عجبتني عقليته، ما نكذبش عليك. ايش الضحكة الشريرة هذه يا سبانكو؟ كما راكم تشوفوا يا خوتي قالت لها عجبتني عقليته، يعني ال visage ما يهمش. وهذه صح، المرأة صح اللي تحب تتهنى انها تخير الراجل على جال عقليته، يكون راجل وذا رقاز، اما الزي والاخر الزي للمدامات خوتي بيناتنا. كملوا. راك معمم الفكرة تاع 21 سنة، معناتها طامعة فيك ومعناتها حابة حياة واحدة أخرى ولا حابة تبني حياتها بيك، معممها الفكرة. كيفاش؟ ما فهمتش، عاودي لي غير بالعقل parce que انا ما نفهمش بزاف صوالح هذا. صح. انا عندي، شوف انا يا اختي، انا عندي واحد العقلية، البنات كاع يكرهوني بعقليتي. علاش؟ لان سبانكو انسان يا خوتي كما نعرفوه انسان صريح بزاف. سبانكو يجيك من الاخر خوتي، الصح كحلة كحلة بيضة بيضة. سبانكو ما يلفش ويدور. حنايا كبشر ما نحبوش، نحبوا الانسان اللي ينافقنا، ما نحبوش الانسان الصريح، وهذه هي طبيعة البشر. كملوا خوتي. الحق والحق ما يعجبهمش، ما يقدروش يمشوا عليه، فهمتي؟ الحقيقة تاعي ما هكا كان تساعدهمش. justement. الحقيقة تاعي هكا ما كان تساعدهمش. justement هكا فهمتي؟ كان. الحقيقة تاعي ما تساعدهمش. انت منين؟ انا الحقيقة تاعي ما تساعدش بزاف عباد. نسقسي. غوز، انت منين؟ Alger. Alger. هو يحوس على وحده passeport rouge. طيب. أمان، يا أمان، أمان شكلها غارت خوتي. أنا حسيتها باللي غارت على سبانكو، ما غباليش، لأنه سبانكو ما حكاش على passeport rouge، لكن يعني كان يحكي مجرد كانت عنده حكاية من الموضوع هذاك لهذا الشيء هضر، وهذا ما كان سبانكو ما كانش قصد إنه يحوس على إنسانة passeport rouge إلى غير ذلك. يا مولا، فقنا الكرايت غير خوتي، باينة تبغي سبانكو. كملوا خوتي. déjà هو باني حياته على الفايدة، يهضر زعما بلي الزواج لازم ما تكونش الفايدة. انا عندي كاع راهم يحوسوا، لا ماشي كاع راهم يحوسوا، كاع راهم يحوسوا هكذاك. انا تاني هكذاك، لاني غلط، انا تاني من حقي ياك اختي. من هو حقك. هو من بلاصة مليحة حاب يزيد يروح لبلاصه اجمل، فهمتي؟ خلاص، انا عن بالي تخمامو كيما كان يهضر من قبل، كي تخمامو هكا ما. لا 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 لا، صبري اختي باش نتفاهموا. انت اما ما تدخلينيش في حياتي يرحم بالك. قلت لكم خالتي، قلت لكم امال حابة تدخلوا في حياتي، يعني كي هضرتي ما هضرتي ما نغلطش بزاف انا، اذا غلطت الله غالب، كي نقول لكم كاينه كاينه.